هنعمل النهاردة القراقيش أو الميني قراقيش، اختراع من اختراعات بنوتي. يا رب الفيديو يعجبكم، متنسونيش باللايك والشير ويلا نشوف هنعمل ايه. أول حاجة هنحمص السمسم بمعلقتين سمنة بلدي كبار، تمام. وبعد كده هننزل في بولة غويطة بباكو سليم من الخميرة الفورية، عليهم كوباية كبيرة من كوبايات الشاي 250 ملي، لبن رايب أو لبن حليب على زبادي، تمام. وتلات أربع معالق سكر كده، وهنقلبهم مع بعض ونسيبهم على جنب. هنجيب بقى الدقيق اللي أنا هستخدمه النهاردة هيبقى 2 كيلو دقيق بالظبط. هحط عليهم السمسم اللي أنا حمصته، وهنحط معلقة ملح من معالق الشاي، بس هنمليها على آخرها هتبقى هرمية، تمام. لأن ال2 كيلو برضو مش قليلين، وفي نفس الوقت معلقة الملح الهرمية هتبقى حلوة ليه قوي. هنجيب بقى السمنة دي ميكس سمنة بلدي على سمنة نباتي على زيت، تمام. 3 كوبايات ونص بالظبط حطيناهم. سمنة تكون دافية ما تكونش سخنة ولا تكون باردة، تمام. 3 كوبايات ونص من كوبايات الشاي 250 ملي على ال2 كيلو دقيق، وعليهم بالظبط. وهنقلب طبعا لحد ما نلاقي العجين الدقيق شرب السمنة، يعني بس سناب معنى أصح، لحد ما بقى زي حبايات الرمل كده. هنحط عليهم بقى 3 كوبايات ونص برضو بنفس المقدار الكوباية لبن أو لبن رايب، زي ما تحبي، بس الأحسن طبعا يكون لبن رايب. هنحط المقدار ده زي المقدار ده، هتطلع ناعمة معاكي، تمام. هنبدأ بقى نعجن كويس. طب أنا بعجن لقيت العجينة لسه محتاجة سمنة أو محتاجة لبن، هنجيب كوباية زبادي من كوباية الزبادي الكبيرة، علبة زبادي يعني، وعليهم نص كوباية مية. اوعي بس ما تحطيش مية خالص لوحدها، المية لوحدها ما تنفعش، انما لازم يكون في حاجة تطري العجينة، فهيبقى هنحط زبادي، تمام. وهنبدأ نعجن كويس قوي، هنعجن مش أقل من تلت ساعة. المهم العجينة يكون فيها عرق، عايزينها تكون بتمط معانا علشان ما تنفش مننا في الفرن. وهنبدأ بقى نسيبها ترتاح 5 دقايق ونطلعهم نقرصهم زي ما انتوا شايفين كده، التقريصة اللي احنا عارفينها اللي هي بتاعة القراقيش. وهنفردها على الرخامة تكون نضيفة ومش مدهونة أي حاجة، ونقطع. بنوتي بقى قالت لي يا ماما ما تيجي وانت بتقطعي كده، بدل ما تبقى الواحدة سليمة نقطعها بالنص، بحيث ان هي تبقى صغيرة زي البسكوتة واحنا بناكل، تبقى على قد القطمة. بجد الفكرة عجبتني وفضلت ورايا لحد ما نفذتها. فعلا لقيتها هتبقى جميلة قوي، صغنونة وفي نفس الوقت على قد القطمة، بدل ما تبقى مثلا الواحدة طويلة كده ونسقسق بقى كده في الشاي وناكل، لأ هي الواحدة على قد القطمة زي البسكوتة بالضبط. عجبتني الفكرة ونفذتها فعلًا، وكان شكلها كيوت وجميلة أوي الصراحة. خلصت بقى كل الكمية وهرصها بقى في الصواني. أنا بوريكم الفرق بين الكبيرة والصغيرة، فكرة جديدة وجميلة وهتعجبكم، وهيبقى شكلها حلو أوي قدام الضيوف، لأن أنا بنتي الصراحة طالع جواها شيف صغنن وأنا معرفش. نسخن الفرن على درجة حرارة 180 رف وسطاني وندخلهم. شايفين بقى الجمال ده؟ دي لما القرقوشة زي ما هي ما نفشتش في الفرن، طالعة جميلة، تسويتها حلوة قوي وبتقرمش وحلوة جدا، وكل ما تسيبيها كمان هتنشف معاكي اكتر، طعمها زي اللي جاي من بره بالظبط، ما فرقتش عنه اي حاجة غير ان هي مضمونة ومعمولة في البيت من ايدك الحلوة. اتمنى تجربوها وتقولوا لي رأيكم ايه في الكومنتات، وهل بقى ساندي كان عندها حق فعلا ولا هي غلطانة. لايك وشير للفيديو، الاشتراك في قناتي، وبألف هنا وشفا، وباي باي.